السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا. كي درتو بنات، ميماتي الغاليات؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ صحيحتكم ما عز عليكم؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا مزيانين وتكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. وانتم تشاهدوا هذا الفيديو تكونوا مزيانين نتوما، وليداتكم، والديكم، ازواجكم وكل عز على قلبكم يا ربي امين. فيديو جديد اختي وغيبه اختي، فين غبرتي؟ فين اختي؟ كما تنقولوا البنات، الغيب حجتو معاه اكيد اكيد، حتى شي واحد ما كيغبر لخاطرو، والحمد لله والشكر لله على كل حال. البنات شكرا لكم بزاف بزاف، البنات كاملين اللي خلاو تعليق، اللي هضروا معايا في الواتساب، اي وحده سولت فيا وتهولت عليا، الله يخليك صحيحتك ويخليك وليداتك ويخليك ما عز عليك اختي ويعطيك الصحيحة ليا، هي اهم حاجة. شكرا لكم. ملي كنغيب هكا شي غيبه ولا والله واخا كيكونوا ظروف وهذا، كتشوفي الانسان سول فيك وهذا، والله العظيم الا كتحسي بواحد الشعور سبحان الله في الشكل، كتقولي شوف سبحان الله العظيم غير متتبعات يعني غير في التليفون وما شافونيش مباشرة، وهذا الحب يعني كتعرفي الحمد لله بان سيدي ربي راه تيبغيك، يعني غير يعني محنات وكيدوزو في الايام يعني عادي. وكما تنقولوا المؤمن راه هو هذا، يعني المؤمن راه هو اللي كيصادف بزاف د الحوايج في الحياة ديالو، يعني بلا ذكر شنو هما الحوايج. هادشي اللي كاين البنات. المهم اختكم كاع دائما تنقول لكم كنهضر معكم بالعفويه اختي، ما كنخططش شنو غنقول لكم، كنحل التليفون وكنبدا نهضر وحق الله العظيم وراه ربي شاهد عليا. هاد الفيديو ديال هاد النهار راكم غتكونوا اختي شفتوه وعرفتوا بان الفيديو اختي ديال التقديه، غادي نشارك معكم اختي تقديتي المتواضعة جدا جدا، ما كنفخر عليكم ما كنزيد عليكم. التقديه اختي اللي كناكل ماشي زعما باش نصور لكم ولا شي حاجة ولا، المهم نتوما غنشارك معكم نتوما غادي تشوفوا اكيد داخل فيها شي حاجة اختي هكا نقولوا stock. المهم شوية هكا وشوية هكا راكم عارفين باش كنقدو نوازنوا وصافي. هادشي اللي كاين. نصليو على حبيبنا هي اول حاجة، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اول حاجة البنات كنت باغا ندير لكم شي فيديوهات في هذا الاخر ديال الشهر، الساعة ما كتبش البنات اكيد كاينين ظروف، ما كتبش ندير معكم هكا فيديوهات في هذا الاخر ديال الشهر. ومهم ما عرفتش البنات واش غنبقى نحط ديما واش ما غنبقاش نحط، المهم عندي بزاف ديال التخربيق المهم في الراس. المهم نتمنوا اللي جاي يكون احسن من اللي داز، هذا اللي كاين البنات. بزاف ديال التعاليق تيجيوني اختي فاطمة زهراء ما كتقدنيش تقضيه الشهر، اختي فاطمة زهراء اختي فاطمة زهراء. شوفوا البنات نختصر لكم في واحد جوج كلمات، انا اعوذ بالله قلت انا البنات يعني ال système اللي غادا به التقضيه ديال الهري او لا مي غتقداي، بحال دابا انا هاد النهار تقديت من اتقدى وانا غنشارك معكم البنات. التقضيه ديال الهري اولا تقدى ولا بيم ولا، المهم دابا راكم عارفين ولاو بزاف ديال البلايص اللي تيديروا شوية اثمنه مرفقه، وفي نفس الوقت حنا رحنا كنشوفوا عيننا ميزاننا، يعني حنا لقينا مثلا واحد الحاجة غالية بحال دابا انا شي حوايج غنقول لكم ما خديتهمش غادي ناخذهم من عند الهري ان شاء الله الرحمن الرحيم. ولكن انا من النوع اللي تقضيه الهري تيخصني تكون كاملة، يعني ديك نتقدى ب 400 في هاد الغلا، شحال هادي كنا كنتقداو ب 400 و 300 و 350، لحقاش كان رخا البنات، كان القطاني رخيصة، كانوا les pâtes رخاص، كان الزيت رخيص، كان الدقيق رخيص، كان دابا راه كلشي البنات تزاد فيه. يعني بنادم باش تجي ونقول لك انايا اقتصدي في التقضيه، يعني هي الركنه، انا كنسميها الركنه، يعني كوني اكيدة بانك ما غاتمشيش الشهر مزيان. يعني التقضيه ديال الهري ولا خذي الاساسيات كاملين مكمولين، مازال الكماليات غادي نقول لك اختي سيري على قد جهدك، لحقاش الوليدات هاد الوقت ماشي هما الوليدات ديال شحال هادي، هاد الوقت الوليدات لما دخلتي لهم شوية الكماليات راه ما كيعجبهمش الحال، يعني كيحسوا براسهم فحال محرومين. يعني ضروري غتدخلي شي حاجة ديال الكماليات ولكن ما تبالغيش، يعني غتدخلي في القياس، فهمتوني؟ من تقضيه الشهر انا كتجيني من الضروريات. فين خصك تقتصدي اختي؟ تقتصدي مثلا في اللحوم، في الخضار، تمشي سويقات العشية، المهم هكا يعني فهمتي، تلعبي في حويجات اخرين. وما تقضيه الشهر اختي راكي الا نقصتي منها كوني اكيدة بانك غتعيشي في واحد الخصاص، وفي الاخر غتصدقي كتجيبي من الحانوت حداك. انا البنات غنوريكم من ابسط الامور بحال دابا هاد الايام مع ما تقديتش البنات، تقديت حتى الاول الشهر، مولفه كنتقدى في ديك 26 25 27، المهم على حسب. جبت قرعه الزيت البنات، انا غنوريكم الزيت راه تقديت الزيت، جبت قرعه الزيت ها هي البنات راني هزيت منها. شحال البنات قبضت هاد القرعة الزيت؟ هاد القرعة الزيت البنات هاد الشهر غنحاول اختي نخرج هاد 5 لتر مع هاد لتر، هي 6 لتر. غنحاول اختي تقولي لهم 6 لتر زعما راه قليله. كما قلت لكم بحال دابا هاد لتر البنات شحال جبتو؟ ب 360 اللي هي 18 درهم، يعني 18 درهم اختي الا جبتها انا محدايا راه ما مسلكانيش انايا، واش فهمتوني؟ يعني ملي كتجيبي اختي تقضيتك الشهر، اول حاجة كتقتصدي، ثاني حاجة كتعمري كنتك كترتاحي، ما تبقيش تقولي لا نتزقرم هنا نتزقرم هنا نتزقرم على اتي نتزقرم على السكر نتزقرم على هادي هادي هادي، وفي الاخر اما كدوزي الشهر ما تيعجبكش الحال، اما كتصدقي جايبه من الحانوت. انا هاد القضية غنقولها لكم البنات، يعني انا ما كنقتصدش في التقضيه ديال الهري، كنجيب داكشي اللي خاصني. من غير الا كانت باقا عندي شي حاجة شهر تنكمل الشهر. حاجة اخرى غنقولها لكم البنات، غنطول عليكم وسمحوا لي. حاجة اخرى بحال دابا هذا الشهر مثلا، الشهر اللي فات انا كنت شفتوني تقديت يمكن بشي 600 ولا 650 درهم ولا ما عقلتش، وجبت شي حويجات اخرين ما كنتش شاركتهم معاكم، ولكن كانت التقديه شوية ناقصه عندي، ماشي ناقصه ولكن ناقصه شويه. يعني بحال دابا هذا الشهر حيت ما تقديتش بكري، انا صدقت كنهز من stock، وداك stock شكون اللي غيعاود يرد داك الشيء؟ يعني حنا stock ايه كنديروه ملي كنوقفوا على واحد الحاجة نسيناها، جاو شي ضياف، هادي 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 الى اخره. وبالخصوص انا stock ديالي الناس غير صغير، ما غاديش نقول لكم stock لحقاش انا مؤخرا مع البني وهذا يعني ما بقيتش عاطيه الكانق بحال قبل. يعني نتوما راكم عارفين المتتبعات ديالي راكم عارفين هذه المسالة. يعني وليت شنو يعني هاد الاخر ديال الشهر لقيت راسي كنستهلك من stock. واش فهمتوا؟ دابا انا كنبغي نوصل لكم شي حويجات، يعني الا استهلكت من stock راه هي يعني فهمتوا. لهذا ناخذ تقديتي كاملة مكموله، وداك stock راه عنده اوقات فوقاش كيتحتاج. شي مرات كتكوني نسيتي شي حاجة، شي شهر تكوني مثلا كاين شي ظروف، شي مثلا شي مرة كيجيوك الضيوف على غفلة، شي مهم بزاف ديال المراحل فين كتحتاج داك stock. ماشي زعما راه حنا كنديروه باش نبقاو مخلدينو حتى يوم القيامة، ولكن راه عنده وقت ديالو. يعني ولكن مادام انني انا قاده نتقدى اختي تقديتي، علاش داك stock راه بالفلوس باش كنديروه. يعني راه غير كيبقى الانسان يخربق، كيبقى الانسان يقول لك ولا وانا الا خصتني كان فهمتوني. كنتمنى تكونوا نطقتوني وفهمتوني. هذا ما كاين البنات. المهم نرد اختي لي طرو الزيت لبلاصتو ونبدا معكم بسم الله على بركة الله البنات. هنايا اول حاجة خديت هاد الدقيقة البنات. هاد الدقيقة البنات سميتو انصاف، سميتو انصاف. هاد الدقيقة اول مرة صراحة غادي نستعملو، ما عمرني ما فايتلي استعملته. عجبني الدقيق وشميتو ما لقيتش فيه الريحة. انا وليت كنشم الدقيق مع لقيتو محلول، شميتو لقيت ما فيهش الريحة، جبتو البنات. هذا بشي المهم قريبه 100 درهم، لحقاش الدقيق خاص بالحلوه. انا كنبقى نخلطو مع الدقيق الكامل، راكم عارفين يعني واخده الزرع هاد الايام. غنبقى نخلطو مع هاد البنات بحال دابا هاد 25 راه غدوز لي ان شاء الله شهرين. علاش غدوز لي شهرين؟ لحقاش البنات عندي الزرع، كون كان ما عنديش الزرع هادي راه غتخرج لي بحال الشهر وما غتخرجوش. يعني خص تكون جبت ضروري واحد 4 كيلو ولا 5 كيلو ديال ال complet، فهمتوني. ولكن دابا انا عندي الزرع كنطحنو على يدي، داكشي باش هادي ان شاء الله غدوز لي واحد شهرين البنات. خديت البنات السكر، والسكر البنات عاد كي حليت وحده كانت عندي في stock. حنا مازالين تنهضروا دابا. انا هادي غنردها لل stock، واللي جبت انا في هذا الاخر الشهر اللي كان بامكاني انني نتقدى، ولكن الظروف ما سمحاتليش باش نتقدى. ماشي الظروف زعما المادية، ايه كاينين ظروف مادية ماشي ما كاينينش، ولكن زعما كانوا شي حوايج اخرين اللي ما مبرزطيني وهذا داكشي باش ما مشيتش تقديت الى اخره. هنا جبت هذه غنوريكم البنات. يعني كنت حليت وحده كانت عندي في stock، ها هي البنات. عمرت القرعة، عمرت القرعة ومازال عندي هذا الشيء، شفتوا؟ عمرت القرعة وباقي عندي هذا الشيء، والقرعه ماشي عمرتها راه مشى فيها، راه غادا مسكينه كتجري. المهم هذه ان شاء الله غادي نحطها اختي في stock. علاش؟ لحقاش هذيك راه شي شهرين ولا 3 شهور عندي في stock، وانا الشهر اللي داز راه تقديت سكر سنيده، ولكن مع تسالى ليا مع الاخر الشهر اضطريت انني نهز هذه. واش فهمتوني؟ اضطريت انني نهزها. يعني هذا باش كنقول لكم انا التقديه ديال الهري من الضروريات. يعني مولفه اختي كتقداي سيري تقداي، لحقاش لا ما تقديتيش راكي غتهزي من stock، ولا هزيتي من stock راه حلو في كرموس، يعني بحال ما درتي حتى شي حاجة. وحنا العيالات ملي كتشوفي راسك انك درتي واحد المجهود على stock وفي الاخر ما تقديتيش في الوقت وبديتي كتهزي منه، كيغيظك الحال، كيضرك حالك، كتبقاي تقولي ومالي انا على حالي كاع، ومالي انا على حالي جالسة كنجمع في داك stock، فهمتوا؟ يعني مازال في وقت الضرورة ملي كتهزي منه كيعجبك الحال، كتقولي انا لقيته، ولكني في الوقت اللي انت يعني المفروض انك تقداي وما تقديتيش. المهم كل واحد انا كنعطيكم يعني كنعطيكم من راسي، فهمتوني؟ المهم كل وحده اختي كتفكر بالطريقة اللي كتريحها. اكيد هنايا جبت واحد الربعه ديال هادو ديال السكر، باقيين عندي البنات جوج. علاش البنات؟ لحقاش اولا ندير ال confiture، وانتم عارفين ال confiture كنديرو بهذا ديال التفاح. عندي بقاو عندي جوج، بحال دابا تقول البنات عندي 6. وعوالا ان شاء الله ندير حتى شوية ديال العسل للوليدات، العسل غير ديال السكر البنات. حنا اختي العسل الحار كنشريوه شي مرات، ولكن المهم الاغلبية كندير لهم هذا. يعني غادي ندير منه عسيله للوليدات، وغادي ندير منه ال confiture، وهكا ولا بقات عاوتاني شي وحيده ولا جوج هكا في stock اختي راه ما كيخسرش السكر. راكم عارفين راه ان شاء الله جاي رمضان وجايين بزاف ديال الحويجات. هنايا خديت الفرماجه البنات، راه الزبكيه منها. هاد الفرماجه البنات خديته غير من حدا، ماشي من حدايا زعما، غير من واحد البلاصة ديال واحد مول 5 دراهم تيبيع هكا الفرماج شوية اقتصادي. هذه ديال 6. 290 قطعه، خديتها ب 1155 درهم البنات. راه كنت قلت لكم البنات واحد النهار فيه بالنسبة للبنات الوزين، راه قلت لكم هاد مول 5 دراهم فين كاين. كاين شي مرات كيكون داير هكا ال solde وداكشي في الشعريه، في الفرماج بزاف، فرماج الساندويتش، المهم بزاف د الحويجات كتلقاي عندهم ال solde. هنا البنات هذه الوحيدة اللي جبتها البنات من عند داك مول 5 دراهم هي هذه. هنا جبت البنات 5 كيلو ديال السميده، هذه داليه البنات. مولفه كنستعمل الصراحة فيها الدقيق تيعجبني. دابا هكا السميده اول مرة هي غادي نستعملها، قلت اكيد مادام الدقيق زوين ديال هاد الماركة راه غادي يكون حتى السميده غتكون مزيانه. بالنسبة لهذه البنات جبتها قريب 38، 37 فاصلة شي حاجه، المهم نقولوا 38 درهم، 38 درهم 5 كيلو، اقتصادية بالنسبة ليا. جبت هنا الزيت باش قلت لكم انا غنشارك معكم الزيت. جبت هنا الزيت البنات، الزيت انا عارفه البنات بانه ولا دابا غير 3 72 درهم، 73 درهم، كاين شي بلايص دارت 70 درهم البنات، ولكن انا مادام مشيت لاتقداو صافي قلت غادي ناخذو، خصنا نمشي نوقف عليه ولا نمشي نتاخر انني ما نكملش التقضيه، لهذا قلت ضروري ناخذو. بالنسبة لهذا خديته من اتقداو البنات، هو اللي خديت الشهر الاخر نيت اللي فات، خديته ب 75 درهم. داكشي باش قلت لكم يعني مقارنة بليطرو، الا بقيتي كتجيبي اختي من البقال ولا تزقرمتي على راسك، ماشي غير في الزيت، انا عطيتكم غير مثال وحنا راه كنهضروا على بزاف د الحوايج. من ال morceau هو الاخر كيدير البنات في الحانوت كيدير 7 دراهم، يعني حنا كنجيبوه ب 6 دراهم ملي كتجيبي. بحال دابا هذه البنات خديتها ب 18 درهم كما قلت لكم، وهذا داير ب 1500 اللي هي 75 درهم، يعني راه بحال طايح هنا في البيدون بحال طايح ب 15 درهم الليترو، وزائد ان كاين الهريه اللي ناقصين، يعني بحال غيولي طايح عليكم البنات غير بواحد 190، 180، لا عفوا 200، 290، 280. يعني بالنسبة لهكا ومن البقال يعني حداك راه طايح عليك اختي غالي وزايد عليك 4 دراهم و3 دراهم، واش فهمتوني؟ والانسان كما تنقول لكم دائما ما يحقرش 4 دراهم و3 دراهم، وغير درهم ما تحقريهاش اختي، راه شي مرات كتوقفيها على شي حاجة بدرهم ما كتلقايش اللي يعطيها لك والله البنات. هنايا جبت هاد صافي اختكم والله ما بقاش عندي العقل وحق الله العظيم البنات، غير دعيو مع اختكم والله. هاد الكسكس البنات والله الا مشات لي من طرف لساني في مرة. جبت هاد الكسكس البنات، انا باقي عندي الكسكسو وزدت هاد الجوج، مرة كندير برماج، مرة كندير الكسكسو، مرة هاد الجوج. دابا راه غيديو ولادنا حتى الشهر اللي جاي، اكيد عاوتاني غنزيد شي شوية باش هكا stock ما كيخواش، فهمتوا؟ باش يعني stock كيبقى. انا ماشي من داك النوع زعما مازال الشهر يكمل شهر واخا وما من stock، ماشي من ديك القضية اللي زعما نبقى نقول لك لا ما جبتش هذه لحقاش عندي في ال stock، ما جبتش هذه، لا stock راه كيتربى، الا جيتي تبقاي تهزي منو تهزي منو ما عمره ما غادي يتربى. انا كنهضر لكم عاد على شحال هذه، وما دابا راه وليت كنحط في ال stock على قدر المستطاع لحقاش فعلا مقصحه مؤخرا. راه قال لك اختي البني فني، راه الناس الاولى هما اللي كيعرفوا حق البني، والبنات اللي كيبنيو حاليا راه غيعرفوا حق البني، واش فهمتوني؟ يعني هنايا البنات كان تيقولها لي راجلي، كان تيقول لي واش دابا هذا نحسبوه حانوت ولا شنو؟ انا راه كان عندي بحال الحانوت في واحد البلاكار وحق الله، كان عندي في الدار ديال الكرا كان عندي بلاكار كبير مبني، كانت تبارك الله الدار كلها بلاكارات ماشي غير كوزينه، في بيت الدراري، المهم كانوا عندي بزاف د البلاكارات. يعني داكشي باش كنت انا مستغله واحد البلاكار غير المواد هكا ديال هادشي، المهم مواد غذائية. هذا درت هما جبت من اتقدم كما قلت لكم. ماما سيري حبيبه، سيري البنية ماما شوفي. ولا ماما شوفي ماما. انا كنهضر غير بالدراع. ماما شوفي، ماما شوفي يا ماما. كما قلت لكم البنات، المهم هذا ب 10 دراهم من اتقدم اختي. داك الشهر اللي فات جبنا واحد الكسكسو غير ب 8 دراهم فاصلة شي حاجة، والله الا وغزال راه هو اللي باقي عندي وغزال البنات. صراحة هذا فايته مجرباه البنات، حتى هو زوين. انا كنجيب دائما الرقيقة البنات، ما كنجيبش الغلاظ. جبت هنا من اتقدم، وبلا ما نبقى نقول لكم من اتقدم لحقاش التقديه كلها جبتها من اتقدم، خارج الفرماج هو اللي ما جبتوش من اتقدم. هنايا جبت هاد الطونه البنات، صراحة هو اول مرة اختي غادي نستعمل هاد الماركة، ما عرفت شنو سميتو كاع، اتلانتا ولا ما نعرف واقيلا، عرفتي الفرونسي اختكم عاطيه اختي الفرونسي دقه، نقول لكم اختي قرينا بلا قياس، اتلانتا وقيلا سميتها. المهم اول مرة صراحة غنستعمل هاد الماركة، غادي نستعملها نشوف كيف دايرة. جبت هكا 6 3 3. كل ثلاثة بحال تقولوا الوحدة طايحة 6 دراهم، جاني اقتصادي واقتصادي من داك الشيء رفيع. لحقاش النهار اللي مشيت عند مول 5 دراهم خديت هذا الفرماج، سولت على الطون، غير الطون العادي، قال لي 7 دراهم، يعني تزاد درهم. يعني مادام انني لقيت هذا، زدت زعما خديت منه وغادي نجربو الى يسر الله، الى يسر الله. انا كنقول كلشي مع تيسير مولانا، الى يسر الله وعاودت ضربت شي دوره كان مازال غادي ناخذو الى عجبني. المهم غادي نجرب واحد الوحيدة ونشوف. المهم خديت هنايا ب 18 درهم الوحده، يعني 360 لثلاثه، يعني بحال طايحة 6 دراهم الحبه. كنتمنى تكونوا فهمتوني ياك. دابا هذه فيها ثلاثة ب 360 اللي هي 18 درهم. المهم خديت هكا 6، يعني 3 3. خديت البنات هنا العطريه من اتقداو. اللي كنعرف البنات غيقولوا علاش خديتي اختي العطريه من اتقداو. البنات باقا ان شاء الله كنقول ان شاء الله غادي ناخذ شوية هكا باش نوجدوا هكا ليت الولادة وداك الشيء، نطحنوا على يديا ان شاء الله. دابا البنات حيت عارفه العطريه ما بقاتش عندي، بقات عندي غير شوية شويه، قلت نشري هكا نحطها. حنا باقيين كنهضروا فيه، لحقاش ملي كنوقف شحال من مرة كنوقف على العطريه كنصيفط على 3 دراهم ولا حتى 5 دراهم، ولا كان شي مرات ممكن نحتاج جوج حاجات كنقول له جيب لي 2 دراهم ونص، 2 دراهم ونص، عرفتي كيعطيه ثمن التطيبه، ثمن التطيبه ديال ديك الساعه، يعني كي هكا هكا، يعني راكم عارفين. لهذا قلت نجيب شوية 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 على ما ان شاء الله ما يسر الله، ونمشي هكا للمدينة وناخذ ان شاء الله هكا العطريه ونطحنها على اليد بالكمية كبيرة ونسدها اختي ونرميها في الفريغو. ولا دابا راه البرد غير سدوها عليها مزيان بلا فريغو راه كتبقى زوينة. هنا المهم خديت الشاونيه، المهم خديت شوية شوية وصافي. هنا خديت واحد 8 دراهم ديال الشاونيه. هنا هادو اعشاب ديال البيتزا، شحال هادي بيني وبينهم. دابا قلت اختي والله تنجيبهم، عييت ما ندير المستحيل باش نوجدهم معاكم، ما كتبش البنات. واخا راه عندي الزعتر، عندي ورقة سيدنا موسى، عندي كلشي وكي ما كتبش، ولكن جبت شوية، ولكن اكيد غادي نشاركها معكم ان شاء الله من غيكتب. هنا جبت 7 دراهم ديال الاعشاب منسمه، انا كنقول لهم اعشاب منسمه، ولكن هنا راه مكتوبة اعشاب ديال البيتزا، مكتوبة الاعشاب ديال البيتزا بالنسبة للبنات اللي بغاو ياخذوهم من اتقداو، راه غزالين، كيجيو في الحشوات، كيجيو في كل شيء. هنا البنات يمكن الخرقوم، مع قلت لكم اختكم كتقرا مزيان. هنا 10 دراهم، 10 دراهم ديال الخرقوم. هنايا الابزار، لا هنا سكينجبير، سكينجبير هذا سكينجبير. هنا 10 دراهم ديال الابزار، الابزار الناس داير بشي 2400 كحسبوه تما. وهنايا الخرقوم 7 دراهم البنات. المهم شوية شوية وصافي. هنا جبت الروز، الروز داير عندهم بشي 360، يمكن 360 الكيلو اللي هي 18 درهم الكيلو. جبت غير هادي البنات، عييت ما نقلب على 5 كيلو اللي كيعاودوا ليا البنات بان اقتصادية ما لقيتهاش، لحقاش كنت باغا نجيب 5 كيلو هاد المرة الروز، لحقاش وليداتي ولاو كيستهلكوا لي الروز، وليت كيحماقوا كيجلس دابا تباهم تيقول لي عافاك ديري لنا هذاك الروز اللي كان درت في الكوكوط وشاركته معكم البنات، كيجي رائع البنات، كيجي غزال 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 والله العظيم لو ولاو مدمنين عليه. كنجيبو عاوتاني الروز من حدايا كنجيبو ب 20 درهم، بعدا على الاقل قلت نمشي نعاود نمشي عند الهري عاد نجيب شي 2 كيلو ولا نزيدها. والهري كتلقاوه عندهم ديك 15 درهم، ديك 14 درهم، المهم على حسب، واخا هي الماركة كتبدل ولكن اختي مهم. هنايا جبت اتاي، جبت هادو جوج، هاد الصويري شحال هادي كنت استعملته زمان ما عاودش استعملته، ما عرفتش باقي بنفس الجودة ولا لا. جبت هاد الصويري البنات بشي 13 درهم الباكيه، 13 درهم الباكيه. وجبت هاد التحميسه البنات، بزاف البنات كنشوفهم كيشكروه في يوتيوب، وكاني راسي بغيت نجربو نشوف اتاي ديالو كي داير، فهمتوني؟ واخا انا ما كنشربش اتاي بزاف صراحة، قليل كنشرب شوية وصافي، ولكن المهم قلت نجربو اختي، كلاني راسي نجربو نشوف ال qualité زعما الجودة ديالو كيف دايرة. هذا اختي ب 20 درهم، هذا ب 20 درهم، هذا راه معروفين الجودات اللي هما طالعين داك الشيء، معروفين بانهم. وعلاش قلت البنات قلت نجربو باش الا كتب ان شاء الله هكايا وكان زعما زوين بصح وديال تحمرت الوجه ناخذ هكا منه ان شاء الله للولاده ان شاء الله الا كمل ربي على خير وبخير، ونتمنى سيدي ربي حبيبي يكمل علينا اجمعين يا ربي هادشي اللي كاين. خديت البنات هاد المطيشه هادي ديال الحك ب 20 درهم، هادي هي اللي كنشارك معكم شحال من مرة، راها زوينة. كون كانت ما زويناش ما غاديش ناخذها ونعاود ناخذها ونعاود ناخذها اكيد. وخديت اختي الزبدة الشهر اللي فات ما كتبش البنات، ما كتبش نعاود نمشي ناخذها. وهذا الشهر وراه قال لي مول الدار غنزيد لك شي وحده على حسابي، زعما على خارج، زعما واخا هو كلشي رزقو تبارك الله، ولكن زعما قال لك زعما غندوز نزيد لك شي وحده. خديت هاد الجودة هي اللي جبت الشهر اللي فات زوينة بشي 8 8 و 68 يمكن 68 درهم كيلو. وجبت هذه في 70 درهم. هاد البان دقت منها دابا شويه، زوينة صراحه، جات دي بحال حسن من هذه وما نعرف. تيجي عندنا مول الدار ويتاكد ليا نقول له ذوق، لحقاش هذه هي اللي كانت عندي الشهر اللي فات. هاد البان البنات حتى هي راها زوينه، حتى هي نيت من اتقدم. بغيت ناخذها كجوج ماركات باش نعرف المذاق واش كاين شي اختلاف. هذه ب 70 درهم، هاد البان البنات 70 درهم، وجوده ب 68 درهم. جبت هاد الملحة ب 10 ديال الدراهم، زوينة البنات، عجبتني لحقاش دايرة بحال السكر سنيده. عجبتني، عجبني هاد الملحة اللي كتكون رطيبه ومحبه. المهم هذه جبتها ب 10 ديال الدراهم. وجبت البنات الحليب، صراحة سيدي يونس هو اللي اقترح عليا هذا الاقتراح. انا صراحة هزيت الحليب، هزيتو صراحة ديال ليترون وشويه، وهو يبان لنا هذا راه بنفس الثمن، واخا نص لتر ديال ليترو كان داير ب 9 دراهم الليترو، يعني انت كتاخدي ال paquet ولا كتاخدي بالحبه. هو يشوف يونس قال لي راه حتى نص لتر داير ب 90 ريال، 4 دراهم ونص. قال لي الا جيتي تجمعي 4 دراهم ونص و4 دراهم ونص هي هذيك 9 دراهم، علاش ما تاخديش هكا نص لتر، كيجي حسن وكيجي اقتصادي حسن ما كتبقايش تكبي ما كتعرفيش القياس. قلت له والله الا فكرة زوينة صافي. وداكشي باش خديت جوج، خديت هكا شحال هادي 6 لترو في 6 لترو، كنت كناخذ ليتر يعني ليترو الكبير، دابا خديتو نص لتروات البنات، فهمتوني؟ دابا خديتو نص لتروات البنات هاد الحليب، واقتصادي الصراحة كيف ما قال لي تا يونس، قال لك يعني حنا كنجيبو داك الاخر فيه غير الماء، وشي مرات كتلقيه بحال حامض، شي مرات كتلقيه بحال حلو، عرفتي؟ ولا داك اللي كيتباع ديال 4 دراهم حالته. انا بعدا ما بقيتش كنقد عليه قسما بالله، شي مرات كنخلطو معاكم، عارفين يعني مؤخرا كنشرب غير حليبه ولا هكا كنهرس في قهيوه، كنبغي نشربو كنشمو زفر، كنبقى نقول لولادي شموا واش زفر، شموا واش زفر. صراحة داك ديال 4 دراهم ما عرفنا اش ولاو كيديروا فيه. شوفوا مرا كلشي كنكونوش معاهم، غير هذا كيجيني حسن شوية وصافي باش نكونوا واضحين. جبت اختي هكا احسن، وان شاء الله الا احتاجيت راه كنعاود نجيب هكا على قدر المستطاع بطبيعة الحال. جبت البنات هاد lingettes، جبتو بشي 8 دراهم على حسب هكا. شي مرات كنبغي نمسح التلفازه ولا شي حاجة، كنبغي نمسح هكا مرة شي مرات شي حويجات. جبت هنا البنات الخميره ديال الحلوة، جبت جوج لحقاش قلت ربما ما نمشيش عند الهري، جبت جوج هكا البنات ما كاملاش 5 دراهم الوحدة، شي 4 دراهم ونص الوحدة. جبت ال vanille حتى هو نفس الحاجة، شي 4 دراهم وشي حاجة الوحدة. جبت الكاكاو البنات، واخا انا الكاكاو راه عندي البنات، عندي الكاكاو ها هو البنات، وعندي وحده اخرى البنات من غير هذا، عندي وحده اخرى في واحد القرعة، لحقاش كندير كل حاجة بوحده باش ما يتخلطوليش، لحقاش ما كنلقاهش زوين. ولكن هذا جبتو ربما نحتاج شي حاجة بحال الشكلاط درتو للدراري غير البارح، ودرت غير من داك الكاكاو ما عجبنيش هذا، قلت ربما نحتاجو شي حاجة. فيه 5 ديال الحبات، جاني اقتصادي ب6 دراهم وشي 4 ريال يمكن، جاني مهم اقتصادي حسن من الحانوت. كيحسبوا لنا حنا هاد الحانوت اختي حطيت عليه هاد المهم ماشي حانوت راه حوانت، هما تبارك الله حنا ولاو عندنا عماد الحوانت دابا في الحومه، يعني كيحسبوا لك ب2 دراهم وواحد اللي كيحسبوا لك ب30 ريال درهم ونص للوحدة، يعني جاني اقتصادي هكايا. شنو هزيتي مالك؟ نشوفها بنتي، لا تهزي لي شي حاجة كنصورها. يلا ديري تشارجا، ديري تشارجا. تليفون يا دلو جاجا. واخا عليه، واخا عليه دريبيكه ديالي. هنا البنات خديت هاد ال chocolat vermicelle، تا هو جاني ثمن مناسب. شوفوا الشوكولاط هكا ديال ال cookies vermicelle داك الطويل، هادو كلهم في اتقدو كتلقاوهم ثمنهم معتبر البنات. خديت هاد ال vermicelle هكا ملونة البنات، خديتها ب 7 دراهم فاصلة شي حاجة، المهم 7 دراهم فاصلة شي حاجة، فيها 200 غرام. علاش البنات انا غنقول لكم علاش خديتها؟ خديتها ملونة لحقاش محتاجاها، كنبغي هكا ندير بها الوليدات واحد البلاكار. الا بان لكم البنات راه حالتو ايام، ما تضحكوش على بلاك، لا ما تيبان لكمش، كنفرط راسي بيدي، عرفتو مخربق، خصني عاد ننظمو. صبروا عليا البنات، صبروا عليا، تكايسوا عليا. داك النهار جبت هادي ياكم، جبت هادي غير من الزنقة من واحد مول كيبيع داكشي ديال الحلويات داكشي 5 دراهم، شفت la date وداكشي لقيتو باقي زعما مزيان، فيها 200 غرام. ما غاديش تبان لكم لحقاش التليفون كنصور بالوجه ديالو، ما غاديش تبان لكم، فيها 200 غرام البنات. داك النهار اللي مشيت عند مول 5 دراهم، هادي راه قلت لكم كنت نبغي نشاركها معكم صراحة، لحقاش خديتها غير هكاك نحطها secours وصافي. خديت هادي البنات ب5 ديال الدراهم فيها 80 غرام ياكم. دابا في اتقدى ولقيت هادي بعدا رخيصة، هادي رخيصة، هادي واعرة اقتصادية. وراه كندير لهم 7 دراهم السيد. غير قال لي اختي راه داير لهم 7 دراهم حيت كانوا بقاو شي حبات. قال لي المهم خذي ب 6 دراهم، وخديت وندمت لي ما خديتش داكشي اللي كان باقي عنده، لحقاش فعلا زوينة ورخيصه. هنا هذه البنات راه ثقيلة تبارك الله، فيها 200 غرام. راه شفتها البنات، ها هي ما فاش تبان لكم ولا لا. المهم ها هي فيها، ها هي 200 غرام اختي. لقيت اختي راه اقتصادية هذه، كي الكحل كي هاد الملون، كي الكحل كي هاد الملون. من حيت هذه 80 غرام ب5 دراهم، وهذه 200 غرام نقولوا 150، المهم 7 دراهم فاصلة شي حاجة. يعني هذه اقتصادية بزاف، اقتصادية البنات. جاتني انا اقتصادية لحقاش 80 و80 بحال باش تعطيك 160. وعاد يعني الا جينا نديو على هذا الشيء راه مول 5 دراهم يا حسرة، مول 5 دراهم براسو. راه شحال الناس كيمشيو كيتلهطوا كيبقاو غير هز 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 هز، وراه مول 5 دراهم براسو شحال من حاجة كتقول بي فيها. يعني خصك كيما تمشي عند مول 5 دراهم. واخا بزاف البنات ما كينصحوش بصحاب 5 دراهم، ولكن انا يعني المعقول معقول. يعني كون كانوا مالين 5 دراهم عندهم ال périmé ما غاديش يستمروا، واش فهمتوني؟ يعني شوفوا ما كيطيحوا على الهمزات هادي. وكاين شي مرات راه كيجيب لك الله انت دايه همزه وانت راه هما مقولبينك، ماشي انت مقولباهم، فهمتوا؟ يعني المهم هكا وصافي. المهم القضية ديال ال périmé ولا ما لحقاش ما يمكنش مثلا، لحقاش ماشي واحد اللي حال ولا جوج، تبارك الله بزاف اللي حالين. وزائد ان راه كتكون المراقبة، ما يمكنش المحل قدو قداش وما غتكونش فيه المراقبة، لا يعقل. واش فهمتوني اصحاباتي؟ يعني بلا ما يبقى الانسان يبقى يقول لك لا هادي ولا هادي. المهم انا جاتني اقتصادية الصراحة، خديتها هكا على حسب بانكيك، على حسب كنبغي نزوق بها الصراحة. غير دابا ولدي شاف هاد الكيكه فيها الشوكولا ومزوقه وقال لي واش ديريها لنا ماما؟ قلت له ولدي راه ديال الكيك اللي كندير لكم فوقها الصوص وفوقها الشكلاط هو اللي عاطي الديكور. المهم شي مرات كنشريو شي حاجة من اجل الوليدات وصافي، راكم عارفين. هذه خلاص راني باقا ما حليتهاش هذه. ايوا هذا ما كاين اختي. هنايا خديت هاد الزبدة هادي، ما غندير شوية الغريبة الصراحة، واخا باقي عندي اكثر من نص في الاخرى اللي كنت خديت الشهر اللي فات. كتصلح صراحة للملوي، كتورق الملوي من داك الشيء الرفيع البنات، واخا كيكون المذاق شوية تقدروا ديروا من هادي وديروا من هادي شوية الا بغيتوا المذاق يجي زوين في الملوي، فهمتوا؟ ولكن حتى هادي زعما زوينة كتجي في الملوي. وبغيت ندير حتى غريبة ان شاء الله البنات، البهله مشهياها راه البارح البنات، والبارح كنت صافي منيشه غنديرها وما كتبش، لحقاش باقا عندي قلت لكم الزبدة. خديتها البنات هادي بشي 12 درهم فاصلة شي حاجة. حتى هادي اقتصادية لحقاش ملي كتدي غير 4 البنات راه كي كتديها ب 7 دراهم ونص حتى 6 حتى 8 7 8 حتى 8 دراهم البنات كتديو رابعه. اللي هادي نص كيلو كتجي اقتصادية وكتصح احسن. خديت اختي واحد الحاجة اختي غنوريها لكم اختي، غتقولي اختي فاطمة الزهراء والله البنات ما تناكلو، انا براسي اصلا طالع لي في الوحم ما تيعجبنيش. ولكن اختي بغاة مول الدار ما عندي ما نديرو، الوليدات راكم عارفين كيحماقوا اختي على هذا الشيء، ولقيته بثمن جد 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 مناسب اكيد، لحقاش ما غاديش يمكن نلقاه غالي وغادي نجيبو اكيد. خديت اختي هاد لانشون ولا المهم لانشون د البقر، ها هو البنات هانتوما اختي. خديت هاد لانشون د البقر فيها كيلو ونص تقريبا، فيها كيلو و400، نوريها لكم البنات فينا هي، فيها كيلو، ها هي حيت مقلوبة ما غاديش تبان لكم البنات، ها هي كيلو و400 البنات، يعني تقريبا كيلو ونص. لقيناها البنات بشي 35 درهم، فينا هي الورقة، المهم 35 شي 700 ريال، جاني اقتصادي وما اصلا كتبان اقتصادي. وعاد لا ديتي يمكن 4 الوحدات ولا داكشي كيزيدو ينقصوا لك. والتاريخ البنات انا عارفاكم غتهضروا على التاريخ، التاريخ اختي راه مازال حتى ل 2028، يعني راه ماشي زعما حيت التاريخ قريب موت. شنو دابا هما علاش رخصوه الله اعلم، بلا ما نهضروا على هادشي راه غير سم هاري اختي كيهري المصارم كثر ما هما هاريين، ولكن اختي الله يهدينا وصافي هادشي اللي كاين. وغتقولي لي مول الدار الملحة وداك الشيء اختي راه راجلي هرقاوي غير كيشوف راسو شي شوية اختي رجع normal وشوية ماشي شي ال tension فين تيهبط له، شي ملي كيوصل له 16 15 كيبقى يلعب هكا حتى 14 فاصلة تيفرح. هو فوقاش كيخاف ملي كيوصل له 19 و 19 و 20 و 21، شي مرات كيوصل حتى 22، الله يستر الله يحفظنا ويحفظ الجميع يا ربي. ولكن انا كنعيا فيه شي مرات كيشوفوا طلع كيبقى المسوس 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 المسوس، ملي كيشوفوا عاوتاني التريقل شي شوية كيعاود يحيد شوية الشهوة ديالو. شوفوا الصغر صعيب، ماشي راجلي صغير صغير، mais مهم ماشي زعما صغير، ولكن دابا باقي ما قفلش 40 البنات، دابا راه بقات له غير شي شوية ويدير 40، ولكن بالنسبة هما اليوم الرجال الاربعينات راهم مازالين صغار البنات، واش فهمتوا؟ الله يهديها اختي على صحته. انا كنعرف دابا هو هذا راه يعني بغا هزو بالشهوة، يعني راني عارفه غالي ياكل منه، غير هو غنحاول حيت ياكلو هكا نحاول يعني الخبز المسوس ما بقاش كيخطاني انا بعدا البنات، راه ما كنخطيلوش الخبز المسوس نهائيا. الا شي نهار ما عجنتش اولا شي حاجة كيجيبوا معاه من المخبازه. ايوا وهذا الشيء ما كاين البنات. هنا اختي غنوريكم واحد الحاجه، استسمح اختي ولكن ما عندي ما ندير. ساعد وحده اخرى ولدي بحال هذا، فين هو؟ هذيك وقال ما زيدش راه. هذا البنات، هاد المصيبة الكحله ما كناخذوش ديما، كناخذو مرة فين وفين، ملي كنحتاج هكا شي وحيده كنلقاها. راكم عارفين البنات، كنقول حسن ما نصيفط الدراري للحانوت. خديت هكا ديال السمن، شي مرات هذه ديال السمن كنتشهى نديرها اما في الكسكسو اما في الحريره، الا ما هكا، لحقاش انا السمن هاد الساعة راه ما عنديش عاد عواله نديرو اليوم غدا اليوم غدا، والايام كتجري. صراحة هذا كيعجبني شي مرات، عرفتو دابا ريحتو راه كتقهم، عرفتو هنا غلغلات لي، ولكن اختي الله يعفو علينا وصافي. شي مرات كنحتاجو اما في الكسكسو كما قلت لك او لا في الحريره، فيها فاش كندير. وهذا ديال البقر شي مرات كنحتاجو هكا في les pâtes، في الروز، في شي حاجة بحال هكا. المهم راكم عارفين، ولكن ما كنكثرش منه والله البنات، ما كنكثر منه، الا حاولت نتفاداه ما امكن. وخديت البنات يمكن ما داروليش، ما نعرف ياك ما بقات ما عندهم. خديت ديال الشوربة ديال الحوت، كنحتاج فيها مرة مرة في شوربة الحوت. الا درت هكا الحوت داك الشوربة ديال الحوت الكذاب ولا تنقلب عليها واش تالفه ولا ما نعرف. خديت هاد الصابون دوسي يمكن سميتو البنات، طايح بشي 6 دراهم الحبه. وخديت هذه البنات طايحة بشي 4 ديال الدراهم ونص يمكن الحبة. هذه خديتها ليا، عجبتني ريحتها خديتها ليا البنات. هاد لوكوس ولا ما عرف ياك لوكوس ما عرفتش شنو سميتو البنات، المهم راكم عرفتو غير من l'emballage. هذا ما كاين البنات، يمكن هذه هي التقضيه. نوريها. جبت لهم البنات البارح رايبي، طولت عليكم في هذا الفيديو. جبت لهم البارح رايبي وهذا جبتو ليا وما قديتش نشربو، ديال يونس شربو وهما جبنا لهم رايبي شربوه، ودابا كيقول لي وريهم حتى هذاك وريهم حتى هذاك. هذا والله ما عقلتش شحال داير، واقيلا واش شي 4 دراهم ولا ما عقلتش. المهم دابا حيت ما شربتوش انا، لحقاش هادشي ديال الحليب البنات ما عنديش معاه، كيروب ليا في معدتي وحق الله العظيم البنات. هذا اكيد غادي ندير به شي كيكة ولا شي حاجة ولا غيشربوه الدراري. المهم هادشي اللي كاين البنات. مازال ان شاء الله ما خديتش les pâtes باقيين عندي البنات بالكثرة، زعما نستهلكهم نحيدهم. باقا ما خديتش البنات القطنيه. القطنيه هي اللي غنمشي ان شاء الله يا ربي نجيب واحد الكيلو ديال العدس، واحد الكيلو ديال اللوبيا، ونجيب واحد الكيلو ديال البصاره، هما اللي باقيين خاصين ان شاء الله يا ربي. وخاصني باش كنقول لكم البنات، يعني تقضيه الشهر اختي راه كتدي الفلوس، وبغيت نمشي ان شاء الله للبيم ناخذ المواد التنظيف ديال البيم. بالنسبة اختي للتيد عندي، بالنسبة للجافيل عندي، بالنسبة لبزاف ديال الحويجات الحمد لله. الناموسه اختي كدور، زعما هكا كاين الصينية، الشامبوان، يعني هاد الحويجات شحال من مرة كنوقف عليهم هكا كنجيبهم، هادوك خاصة ثمنهم تيكون واضح وباين، ما عندك ما تغيري فيهم. دابا راهم عندي البنات الحمد لله. قلت لكم باقي خاصني داك ال produit، الا لقيتهم مابقاش كيجيبوه بين داك الصفر، نشوف الا هي لقيتو غادي نجيبو، وغادي نجيب القطنيه. هادشي اللي بقى خاصني في التقضيه ديال الشهر ان شاء الله. وما الحمد لله بالنسبة ليا انايا وعارفه راسي شنو كنستهلك، يعني التقضيه راه كافياني ومكفياني، اللهم لك الحمد. وان شاء الله الشهر الاخر عاوتاني الا عشنا ان شاء الله تكون تقضيه اخرى. المهم البنات طولت عليكم بزاف بزاف واستسمح، وما بقى لي الا نقول لكم مع السلامة، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. خليتكم على خير.